a new world order. On ira ensemble vers ce nouvel ordre mondial. Et personne, je dis bien, personne ne pourra s'y opposer. On peut imaginer, rêver d'un Jérusalem devenant capitale de la planète qui sera un jour unifiée autour d'un gouvernement mondial. C'est un joli lieu pour un gouvernement mondial. Et la transformation de l'Europe autour d'une vision partagée est la condition d'un nouvel ordre mondial plus stable, apaisant les rivalités des puissances. السلام عليكم، مرحبا بكم، كنتمنى لكم تكونوا كاملين بخير على خير على احسن ما يرام ان شاء الله، وتكونوا في صحه جيده وفي احسن الاحوال. سمحوا لي راني غبرت عليكم واحد شويه، ولكن والله الا ماشي لخاطري، غادي تكونوا ديجا عارفين راه الصوت ديالي ماشي هو هذاك وماشي في 100%. وشكرا بزاف على الدعوات ديالكم اللي دعيتوا معايا باش نتشافى. الحمد لله، يعني المناعه الطبيعيه الربانيه الحمد لله ولله الحمد، يعني غير بالاعشاب وبشي حوايج اللي هما جد بسيطه ويخلي الانسان الجسم ديالو كيتقاتل مع شي حوايج اللي ممكن انه بطبيعه الحال يتغلب عليها. بطبيعه الحال الله عز وجل عطانا واحد السلاح اللي هو جد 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 قوي، والا تم التدمير ديالو بشي حوايج اللي هي معينه ديك الساعه يعني كنلوموا غير ريوسنا. وكنتمنى انه يعني ان شاء الله الناس تفيق والناس تعيق، لحقاش هادشي اللي نهضروا عليه اليوم كنا هضرنا عليه ديجا يعني تقريبا شي 4 شهور هذه ولا 5 شهور، وكانت ماشي غير ماشي تنبؤ ولا توقع كيف ما كيقولوا بزاف ديال الناس، وانما هي دراسه من الدراسات او المخططات اللي هي كانت من 1772 من يوم بداو المخططات ديال الماسونيه او الإليميناتي اللي خرجوا ودسوا داخل الماسونيه، يعني ولات منظمه داخل منظمه. وهذه المنظمه ديال الاخوان غادي نهضروا عليها وغادي نبين لكم بزاف ديال الحوايج. يعني هذا الشيء هذا ماشي توقعات، وتم الاعلان ديالو يعني في 1972 فاش بدا يعني الكلاب اوف روم، وديك الساعه عاودوا عاوتاني الاعلان ديالو في 1987 الاخوان باللي راه كاينه الاجنده 2021. هذه الاجنده 2021 بزاف منكم ما كيعرف شنو هي. يعني هذه الاجنده 2021 ما كيجيوش هكاك وكيقول لكم باللي راه هذه هي المذكره اللي غادي نديروا، وراه حنا موجدين لكم يعني من هنا واحد 30 عام ولا 40 عام انكم غادي تعيشوا في واحد الوباء وغادي تعيشوا في واحد المصيبه كحله اللي غادي نخرجوها لكم، ولا غادي نديروا بها الفوضى وغادي نديروا بها غنلفتوا بها الانتباه ديال الناس. فهاد نفسرها لكم بواحد الطريقه مبسطه، انه كاين واحد النظام ديال اختلاق المشكل، رؤيه ردة الفعل، ونعطيوكم السولوشن، فنلقاو لكم الحل او الحلول. يعني هذه واحد الخطه اللي هي يعني مدروسه وداروها وعليها تجارب بزاف. يعني داروها على الفئران، داروها على القروده، داروها على ما نعرف شنو، على بزاف ديال الحيوانات، ودابا جاو باش كيديروها على البنادم، وديما كيديروها لنا. يعني ديما كيديروا لنا مشكل وكيشوفوا ردة الفعل ديالنا كيفاش غادي تكون حنا كمجتمع كسوسايتي، وديك الساعه كيشوفوا ردة الفعل ديالنا وشنو، ومن بعد كيعطيو لنا الحل. والحل بطبيعه الحال ما غاديش يعطوك الحل اللي غادي يكون كيوالمك انت، لانهم اصلا هما اللي اختلقوا المشكل. وفاش كيختلقوا المشكل خاصهم يديروا الحل اللي كيناسبهم هما الاخوان. الحل اللي كيناسبهم هما بطبيعه الحال في الوقت الحالي هو ذا جريت ريسيت. ذا جريت ريسيت اللي متداول وكلشي دابا ولا عارفه، الا اللي ما باغيش يعرفوا. هذا الجريت ريسيت كتعتبر انه من الاجنده 2021 باللي راه هذا الريسيت هذا النظام العالمي القديم او النظام العالمي كيف ما كنا كنعرفوه، اللي كل دوله كتكون متحمله المسؤوليه ديال الشعب ديالها وكيكون عندها كنترول ويعني وحكم شامل على الشعوب ديالها او على المنظمات ديالها كيف ما بغات تكون، اقتصاديه اجتماعيه صحيه، يعني من جميع النواحي. الا انه دابا في هذه المنظمه الجديده او النظام العالمي الجديد اللي عياو ما يبلبلوا وكلهم قالوها وعاودوا قالوها، كيف ما طلع ماكرون في 2017 وقالها، راه حتى هو قالها علنا. كاين عندي الفيديوهات كاملين ديال الرؤساء والحكام كاملين كيقولوا نحن سوف يعني غادي نخرجوا غادي نجيوكم بواحد النظام العالمي اللي هو جديد، وما كاينش اللي غادي يمنع هذا الشيء هذا من الظهور ديالو. يعني ولينا كنعيشوا في واحد العالم اللي هو كله غادي يكون محكوم من طرف دوله واحده. وفكروا معايا وخدموا العقل ديالكم، ماشي دوله واحده كتظنوا انهم يعني كاين حكومات، ولكن ناس معينه وناس اللي هي خلف الستار اللي كتحكم في الناس اللي باغاها تعطي لنا القرارات حنايا. فهمتوا الاخوان؟ يعني باش نكونوا واضحين. وهاد الناس هادو يعني باش نقولوها لكم منهم الروكافيلر. هاد الروكافيلر هادو يعني فاش خرج سميتو بوش الاب
طلع وكيهضر ودار واحد الخطاب. انا كنقول لكم معلومات باش تكونوا عارفينها قبل ما نقول لكم يعني شنو هو الهدف من هذا الفيديو هذا. يعني الاخوان خاصكم تعرفوا بانه طلع وقالها في الخطاب ديالو، وقال باننا غادي نقدموا وغادي نمهدوا النظام العالمي الجديد، وغادي نلبيو الفيجن، يعني النظره او يعني النظره اللي هي مثلا الهدف اللي غادي يكون صائب لهاد الناس اللي عندهم الامبيشن باش يحققوا الهدف ديالهم، اللي خدامين من وراءه. يعني هما اليو ان يونايتد نيشن. الاخوان هاد اليونايتد نيشن شكون اللي صنعوهم؟ صانعينهم روكفيلر، وديك الساعه كيستقطبوا يعني بحال هاد مول نضرات، ومثلا هذاك اللي صنع تيسلا، وبزاف ديال الناس الادمغه والناس اللي بيزوس والروينه كاع هادو اللي عندهم الفلوس وعندهم العاقه. اي واحد اللي هو جينيس او شخص اللي هو نابغ، يعني نابغه او عالم او كيكون عنده واحد المستقبل في هذا الشيء هذا، كيشموه، فهمتي؟ يعني كيشموه وكيستقطبوه ليهم، وإلا بغيت تستقطب ليهم كيجلبوه ليهم. الا ما بغاش، يا اما الا داروه معاه مزيان ما كيبانش وما كيبقاش يبان، يعني كيكون انسان عادي وما كيتاحوليش الفرص انه يبين يعني الاختراعات ديالو والابتكارات ديالو، او كيتم التخلص منه ولا ينضم لهم. يعني ساهل هادشي هذا، ساهل، وهادشي هذا كان اجاري به العمل، وهادشي هذا اللي كيديروه من زمان. المهم الاخوان، اللي بغيت نقول لكم انه الثالثه غادي نقارنها لكم بواحد الحاجه اللي هي يعني واحد اختبار او تجربه علميه للموسكيتو، للبعوض. كنعطيكم واحد المثل اللي هو حي، يعني واحد الحاجه مبسطه وسهله باش تفهموا شنو اللي قد يكون جاي للبشريه. هاد البعوضه هذه شنو حيدوا من هذاك الجين؟ فاش كتدخل الملاريا ما كتبقاش كتستقبلها، ما كتوليش هوست، يعني هذيك البعوضه ما كتهوستيهاش، ما كتستقبلهاش داخل الجسم ديالها باش تمشي وتنقلها لشي حاجه اخرى. فاش تم التعديل ديال هاد البعوض هذا جينيا، غير باش نقرب لكم انا الصوره، ولاو الاخوان هذا البعوض هذا مثلا كيكون عنده سبيسيفيكيشنز، يعني واحد الاختصاصيات ديالو كيتميز بها على البعوض العادي. ولاو عينيه مثلا حمر، بزاف ديال الحوايج، يعني ولا داك البعوض عنده جينات اقوى. يعني فاش ولا كيتكاثر الاخوان البعوض فاش تخلط مع بعضياته، هذاك البعوض ولا مهيمن على البعوض الاخر في التزاوج. فاش كيتزاوجوا ولاو كيولدوا غير هادوك اللي معدلين جينيا. هادشي هذا اللي ممكن يشكل خطر على السبيسيز، يعني على هاد المخلوقات. كل حاجه عندها الدور في الحياه اخوتي، يعني كاين واحد البالانس. الا ما كانت شي حاجه، الا نقصت شي حاجه، ممكن انه يولي واحد الخلل في التشين ديال الحياه، ولا في السايكل ديال اي حاجه اللي حنا كنعيشوا فيها في الوقت الحالي، واخا تكون صغيره بحال ما هكاك بحال البعوضه. كاين واحد جا قال لهم علاش حنا نديروا هذا الشيء هذا كامل؟ قال لهم كاين ممكن الحل اننا نديروا البعوض، نزيدوا ليه واحد الجين اللي غادي يولي هذا البعوض هذا كيولد مره واحده، ولكن فاش كيولد ما غاديش يعاود ولادو يعاودوا يتكاثروا يولدوا، يعني غادي يتم انقراض كامل سميتو لهذا البعوض هذا. وهذا الشيء هذا كيتم دابا، يعني كانوا في ذاك الوقت فاش خرجت هذه الدراسه هذه، كان واحد النقاش اللي هو كبير، وكان واحد الجلسات علميه اللي هي جد مطوله على هذه القضيه هذه، واش يديروها ولا ما يديروهاش. ولحد الان رافضين باش يديروها، مازال ما داروهاش. يعني تخيلوا معايا انه هذه التقنيه هذه دابا اللي كندويو عليها، انها راه كاينه ديجا، كاينه. يعني هذه التقنيه ديال انه ممكن الانسان يتحط فيه شي حاجه اللي ولادك تولدوا انت ولادك، ولكن من بعد ولادك ما غاديش يولدوا، او ممكن انها تنقص، مثلا ولادك يولدوا ولكن اللي موراهم ما يولدوش. الاخوان هذا الشيء هذا والله الا جد خطر، وخطر جدا، اللي بكل صراحه يعني هذا الشيء هذا ما كيبشرش بالخير. الناس دابا شحال حنا غادي نبقاو غاديين في هذا الشيء هذا، شحال قدنا ما نبقاو غاديين في هذه اللعبه وفي هذا المخطط القذر هذا. لحقاش دابا الناس من الكونغرس وبزاف ديال الحوايج طلعوا وكيتعاطاو وجه لوجه هاد الناس اللي كيكذبوا انه كاين المناعه الربانيه ديال الله عز وجل، المناعه ديال الانسان والجسم ديال الانسان. والسيناتور، واحد السيناتور قال لهم الاخوان، قال لهم كيفاش انت ممكن انك كيهضر مع عالم من العلماء اللي كيدافعوا على هذا الوجه الشرير، كيقول ليه كيفاش انت غادي تجي وغادي تقول لي انا بريت، يعني انا كنضربني المرض وبريت، ويعني قوه المناعه ديالي، والمناعه ديالي ولات عندي مناعه ضد المرض. كيفاش انت ممكن انك تجي وترغمني انني ندير شي حاجه اخرى؟ لانه يعني الاخوان في مثلا الميزوز، المرض ديال الميزوز، كان من غير المحبب انه الانسان اللي جاه الميزوز يمشي يدير سميتو ليبرا ديال الميزوز من بعد. كتشوف انه هذا ولا تيراني، يعني ولا واحد التهديد، ولا واحد الضغط اللي هو كبير بزاف. هذا الشيء هذا ما عندوش علاقه بالصحه ديال الانسان، انما عنده علاقه بالتحكم بتغيير السياسه
التغيير السياسه اللي كيمشي به ولا كيتمشى بها العالم كامل، بغاو يخرجوه للعلن. وكاين المخطط، وهذا المخطط هذا 2021 2030 2050، يعني من هنا ل 2050 الاخوان كاين الاجنده 2021 2030 اللي هي يعني سستينبل وورلد، ولكن ديال 2050 اللي غادي يتم مثلا غيكملوا المخطط ديالهم. كتقولوا كيفاش نقدوا؟ الله كيعلم، يعني ممكن حنا نعيشوا حتى لذاك الوقت، ممكن ما نعيشوش، ممكن العالم ما يبقاش، ممكن هما يموتوا. بزاف الناس اللي كيقولوا هما واش هادو ما كيموتوش، هادو كيموتوا الاخوان. باش نفسر لكم، بزاف الناس ما عارفاش انه هادو كيموتوا، ولكن اللي موراهم ما كيموتش، هو من المنظرين. باش نكونوا متفاهمين الاخوان، يعني هذه بسيطه، يعني واحد الحاجه اللي هي بسيطه، كيمشيو هما كيجيو واحد اخرين موراهم. وهذا الشيء هذا وراثي، ولكن ماشي وراثه اللي هي مثلا بيولوجيه. كيورثوا هذا الشيء هذا عن طريق اختيار الشخص اللي غادي يعوضهم من بعد. والشخص هذا كيكون عنده مميزات وكيكون عنده خاصات وخصائص اللي هما كيختاروا. بلا ما نذكروا سميتو 1000 بوينت اوف لايت. هاد 1000 بوينت اوف لايت اللي ذكرها بزاف ديال الناس، وطلع فاش طلع ترامب حتى هو عقب على هذا الامر هذا، قال لهم كيفاش نتوما كتحلفوا ب 1000 بوينت اوف لايت. هاد 1000 بوينت اوف لايت عندها علاقه بواحد القلعه او قصر اللي كيتموا فيه ابشع الجرائم اللي هي ماشي جرائم عاديه، جرائم اللي كتكون قرابيه للشيطان. وتما في هذاك المكان كيتم التواصل مع الشيطان ديريكتومون. واحد المكان اللي كاين في بلجيكا وهو سميتو قصر ارموا كي اي. الارموا كي اي ولا كيتسمى القصر ذا ماذرز اوف داركنس، ذا كاسل اوف ذا ماذرز اوف داركنس، يعني تما كيتموا اخوتي هاد المسائل هادو كاملين، وكيتم التواصل معاهم. هما كيطلعوا فاش كيطلع شي حد الاخوان، قولوا لي انت حماق مجنون اللي بغيتو تقولوه قولوا، ولكن هاد الشيء هذا كيجيكم بزاف ديال الاسماء، بزاف المصطلحات، المصطلح الاجنده 21، مصطلح الحريه، حنا خصنا التغيير وخصنا التغيير المستقبل ازهر، وخصنا يكون التساوي والمساواة وحرية كذا وحرية الجنسية والحرية ما نعرف شنو. كما كيقول الله عز وجل في الآية اللي المضمون ديالها هو أنه الشيطان كيزين ليهم داكشي اللي كيديروه وكيخليوهم غاديين مخدوعين. المهم أنا فسرت لكم، عطيتكم واحد النقطة، ما تبقاوش غاديين غير تابعين الخوت. حلوا عينيكم وديروا الابحاث ديالكم حتى نتوما. ممكن انني نهضر لكم على هذا الكاسو ولا هذه القلعه هذه ونقول لكم شنو كيوقع فيها وشكون هما المادرز اوف داركنس اللي شرط ليهم شحال من مره قلت لكم عليهم. في اي بي، ما تكونوش في اي بي في اي بي ان ذا هاوس مان، في اي بي ان ذا هاوس، يجيبوا لك الباناشي واضرب شوكولات وتولي عندك 3 ديال النجمات. اوه يا المهم الاخوان تهلاو ليا فراسكم، عجبكم الفيديو اشتركوه مع اصحابكم العائله ديالكم، اي واحد اللي كيهمو المواضيع اللي عندها علاقه بالمستقبل وهادشي اللي كنعيشوا فيه في الوقت الحالي. كنبغيكم بزاف كيف ما العاده. ما تنساوش الدعم ديالكم لي لايك الا عجبكم الموضوع بطبيعه الحال، ماشي ما كنقول لكم صحه، يعني الا عجبكم الموضوع ولا اللي بغاه كيدوز عندي الانستغرام طيب كنلوح ليه الفيديو بريفي، ولا ممكن انني نحطو في بوست ما حد مازال الانستغرام ما كيحيدش هاد الامور هذه. المهم تهلاو ليا فراسكم، كنبغيكم بزاف كيف ما كنقولوا ديما الاخوان. سلام الله.